مش مفترض تي لان مش هنحتاجها سنه اولى خالص. انيو ده بارت 3 من تعالوا اتكلم معاكم عن كليه تربيه نوعيه قسم فنيه بالاخص. هتحتاجوا شويه اقلام رصاص. الاقلام اللي انت هتحتاجها هتكون الاستيكه بتاعتك العاديه وفابريكاستل واستيكه فحم ممكن تيجي بس مش مفترض تي لان مش هنحتاجها سنه اولى خالص. الارت باك تاني حاجه ما تتجابش. حاولوا تستفادوا بالمبلغ بتاع ده، جيبوا بقيه الادوات اللي انتم محتاجينها طول الترم. التقدير بتاعها اي فايل بس اهم حاجه تجيبوه مقاس كبير. ثالث حاجه فايلات الصغيره خالص اللي بتبقى بجنيه او ب2 جنيه هتحتاجوها كتير جدا، هتسنوا بيها شيتات. وطبعا ورق الفلوس حاجه او هي السكتش او الورق اللي احنا بنستخدمه طول السنه. اهم حاجه تبقوا فاهمين كويس جدا الفرق بين الورق الاصلي او السكتش الاصلي من الورق التاني. بيكون اول محفور عليها من الجنبين كلمه كانسل. اخر حاجه بنحتاجها هي الكليبسات الصغيره. وكمان حاجه بلانشه او مش عارفه بيسموها ايه بصراحه، مسند. انا عامه المقاس الربع الاماكن في الكليه ما بتكونش مساعدك جدا ان انت تعرف ترسم عليه على وبس كده. اشوفكم بارت 4. بس انا حابه اقول لكم ان السيريز دي كانت من سنه بس انا ما كملتهاش، ما عملتش منها غير بارتين، عشان كده قررت ان انا السنه دي اتكلم عنها اكتر.